من قبل ما تبلش الثورة السورية كنت شخص عادي، إنسان عادي، بشتغل بروح وبدي على البيت، عندي أصدقاء. في يوم من الأيام صار في قصف كتير وإجا الصاروخ على المحل اللي أنا قاعد فيه. أنا ما بعرف شو صار معي لأني وقت اللي تصوبت غميت ورحت على البيت، قعدت بالبيت يعني لفترة شي سنة ونص. قال لي هو البرنامج عبارة اني انا اجي اشتغل عندك او اتدرب عندك بالاحلى عشان انا اتعلم هي المصلحة، وهني بيعطوني بدل مواصلات. أيمن شاب محترم رائع نشط، يعني دائما عنده شغل، يعني محترم كتير. وضعه الصحي نفس وضعي. لما فتت على المحل أنا كانوا الشباب يعني والمعلم اللي هنيك كتير طيبين، علموني شغلات كتير. تعلمت مثلا بفك التليفون، فيني أبدل كاميرا، ببدل فلات مثلا. الشغل تمام كتير منيح. لما ببلش يشتغل، لما ببلش يشوف العالم نوعا ما بينسى انه هو عنده اعاقة. ليش؟ ما على طول بده يمد ايده لحدا يساعده، لا، انه هو عم يشتغل، هو عم بيعيش بكرامة، هو عم يعمل كل شيء بده اياه مثله مثل اي شخص عادي.